نحن نرفض أن يصنفنا من يشاء وفقا لمزاجه وهواه. أرجو أن تسمعوها منا واضحة وجلية وبمفرداتنا. نحن لسنا يمينيين ولسنا يساريين، بل لسنا وسطيين حتى، نحن ليبيون وكفى، نحب وطننا حتى العشق. نعتز بديننا كل الاعتزاز بغير تعصب، ونفاخر بكل أمجاد شعبنا بكافة أطيافه وأعرافه. إن حزب الجبهة الوطنية لديه بفضل الله من سمعته وإرثه النضال المديد ما يجعله واثقا من أنه سيخوض مرحلة البناء بكل عزيمة وإصرار ووفاء. أيام ليبيا طيبة هي أيامها القادمة إن شاء الله.